السلام عليكم، azul fellawen، j'espère vous allez bien. خاوتي، انا حابة اليوم نوري لكم واش رايح ندير نطيب، d'accord؟ خاوتي، نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. انا اليوم حابة نطيب معاكم كي شغل هادو ما تيبيتس، انا ماشي تيبيتس يقولوا لهم، والله خاوتي ما نعرف لهمش كيفاش يقولوا لهم، نسيتهم، ماشي ما نعرف لهمش. كي شغل نديرهم كي شغل تيبيتس، d'accord؟ les épinards نقطعهم ونسقمهم، دوك نغسلهم، d'accord؟ نغسلهم. شريت كيلو راني خبيتو، d'accord خاوتي؟ وانا واش رايح ندير؟ نقطعها هنايا وندير fromage mozzarella وندير حبه بصل، الثوم، شوية شوية كزبر. انا خوتي ما ناكلش الفلفل الكحل، d'accord؟ وندير لها بيضة هنايا، وندير لها اختياري شوية الاخر اسمه، وندير لها اختياري شوية فرماج هذا تاني، جوج حبات برك اختياري تاني. هي در هما تقدري ديري الزيت، كاين يحب الزيت، انا ندير لها شوية هذا parce que مليح الفرماج هذا، d'accord؟ وهنايا نخلطهم، هذه نغسلها ونقطعها ونقلي شوية بطاطا، d'accord خوتي؟ ومن بعد درك نرجع لكم، راح نغسلها ونقطعها ونرجع لكم، d'accord خوتي؟ وهنا la crème هذه نزيد لها بيضة باش ندير فيها شوية شوية بيضة شوية زيت باش ندير فيها الاخر اسمه هديه الاخرى هادوما تاع كيفاش نقولوا له ديول هادو، d'accord خوتي؟ انا نديرهم بهادوما، نديرها في الكوشة طيبها وطبسي تاعي. دوك نرجع لكم ان شاء الله. voilà خوتي، واش درت؟ درت جوج حبيبات كيما قلت لكم من هادو، d'accord؟ ودرت شوية دهان، ما درتش بزاف parce que لقيتو مالح. انا ما نديرش الملح parce que هادي déjà الاخرى موزاريلا هادي déjà مالحة. حندير شوية شوية هادي هكايا وندير معاكم voilà البصل والثوم، d'accord خاوتي؟ وشوية قزبر هذا، ونزيد هكايا الفرماج هذا، d'accord؟ على بالكم انا واش رايح ندير خاوتي؟ انا لقيتها ماشي كيما السلق طرية باش نديرها direct. واش درت لها؟ راني درتها شوية في la cocotte، ما درت لهاش الماء، غسلتها برك، درتها في la cocotte ودرتها باش تغلي خاوتي، d'accord؟ باش دير شوية باش تتحل برك، هذا ما كان، تشرب هذاك الماء، d'accord خاوتي؟ voilà هنا ندير بيضة، d'accord خاوتي؟ voilà قعدت غير هي، دروك نديرها هنايا، d'accord؟ ومن بعد ندهن، سمحوا لي، ندهن طبسي، d'accord؟ ندهن bien sûr، نفرش هادوما تاع الاخر يسمو، voilà نفرشهم، ما نديرش بزاف قلت لكم parce que انا régime. voilà خوتي، ومن بعد ان شاء الله نرجع ليكم، d'accord؟ كي طيب ان شاء الله نرجع ليكم. دوك انا راني واحد اليد برك، d'accord خوتي؟ ما نقدرش même pas نحرك، ندوب شوية الاخر هذا. انا ما حبيتش ندير الزيت، d'accord خوتي؟ دوك نديرها هنايا. voilà خوتي، انا درتها برك تشرب الماء هذاك، ما تخسرليش la pâte، هذا ما كان. كي شغل راهي طيب في الكوشة déjà، d'accord خوتي؟ المغرفه رفدت الموس، معليش normal خوتي. وهذه عندها واحد الاخر يسموه، ما شاء الله، هذه خير من السلق، هذه خت السلق. mais هنا في فرنسا ولا غير غالية هذه خوتي، على بالكم 2 اورو هذيك راكم تشوفوا فيها. نسيتها كيفاش يقولوا لها ولا غير نسيتها، d'accord خوتي؟ كي نطيبها وخلاص ومن بعد نرجع لكم، d'accord خوتي؟ voilà les frites راني وجدتها. ما ناكلش les frites، ال régime، بصح اليوم ناكلها، d'accord خوتي؟ ماشي كل يوم، والله jamais ناكلها كاع، خطره في العام ولا كيما نقولوا. وقهوة تاعي، d'accord خوتي؟ الا ما راحليش الفيديو نخليها كان نكمل لكم كيفاش نديرو، الا راح لي الفيديو خلاص خوتي سمحوا لي. voilà خوتي كيفاش درتها، d'accord؟ voilà دوك نحركها parce que راني واحد اليد، وعلى بالكم مع البيضة هذه مع الفرماج هذا ما كانوا ديروها في ال moule، d'accord خوتي؟ دوك انا نحكع هادو حوايج ال frigidaire، d'accord؟ ومن بعد نرجع لكم. Merci beaucoup. والله غير تمنو خاوتي كي درت لها شوية la moutarde غير خرجت الريحة تاعها تهبل تهبل خاوتي. ها درك راح نديرها في الاخرين هادو تاع البوراك ونديرهم في الكوشة ان شاء الله. après ان شاء الله نرجع لكم طاب. Merci beaucoup. قلت لكم انا كي ديرهم في les moules et tout ديروا بيضة هنا مع la crème هذا، ديروا بيضة وتحركوها وتديروها هكا من داخل et tout باش ما تيبسلكمش برك. هذا ما كان هادي باش ما تيبسلكمش. D'accord خوتي، merci beaucoup. ومن بعد نتلاقاو طاب.